لا، اجي اجي اجي، عندي الدواء ديالك ان شاء الله. كاع اللي كيعاني، بالخصوص الرجال اللي كيعانيو من البروده، من ضعف الجنس، لا حياة في دين، واحد الفيتامين اللي efficace بالنسبة لداكشي اللي كتعاني منه. هاد الجينسينغ هذا كيقوي القلب، كيقوي الذاكره، وكيقوي الراجل. راكم عارفين اشنو كنقصد في هاد العشبه هادي، efficace، واعرة بزاف. زائد كما قلنا B12، B9، B6، B5 والزنك، غني بالفيتامينات، كيحتاجهم بالخصوص الراجل، بالخصوص الراجل. هذا 100% بالنسبة للراجل، وعلاش لا حتى العيالات اللي حاسين بروسهم حتى هما ناقصين من شي حوايج اللي هي، حيت هادشي ولا دابا عادي، ولا لازم يكونوا هاد les فيتامينات. علاش لا؟ بالخصوص هاد les vitamines اللي هما صحيين وعاديين. العشبه هاد السلعة راه ديال المانيا. عندك هاد الفيتامين هذا وعندك هاد الاخر هذا، نفس les vitamines ونفس تقريبا العشبه. هانتوما كلهم من المانيا، كلهم من DM. نعطيكم واحد التجربة بنفسي انا، غادي ناكل ان شاء الله باش غير نبين لكم. الحمد لله صحة جيده، ولكن علاش لا ما نبينوش العائلة ديال سيبوس باللي هادشي راه دقه كامله؟ الحمد لله. هانتوما و les vitamines اخرين، لازم الفيتامينات. هذا هو اللي بغيت نوصل لكم ان شاء الله. راه موجود عند سيبوس، حي الهدى، اكادير. هادو زوينين زوينين، وما تلقاوش حتى شي بلاصة الا عند سيبوس او في المانيا. هادشي ديال المانيا هو راه جاكم حتى عندكم عند سيبوس، حي الهدى، اكادير، او في تيكيوين، اكادير. زائد هاد الزنك هذا غني بكاع الفيتامينات اللي هما من A حتى ل Z، كاع داكشي اللي غادي تبغيوه. اغلبية ديال les vitamines عند الناس ناقص عندهم هاد les vitamines هادو، وكتلقاهم في هاد les vitamines اللي هما زوينين وعند سيبوس ان شاء الله، حي الهدى، اكادير. كما قلت لكم، بزاف ديال الناس كتلقاهم دابا كيعانيو من بزاف ديال المشاكل وما قادر حتى يقولها حتى شي واحد مثلا، او لا يقلب على الدواء، ولكن الدواء ديالك اليوم عند سيبوس. ومرحبا بك وتبارك الله عليكم. وكنشكر كاع الناس اللي كيتابعونا بجميع المدن. اي قناة بغيتي تدخل ليها دير سيبوس.امركوك وغتدخل ليها وغتفرج في جميع الفيديوهات اللي غادي تستافد منهم اكثر، بالبرومو، الثقه، ب la qualité. تبارك الله عليكم، راه ما عندي ما نقول. ها les vitamines اللي درت لكم عليهم باش تشوفوهم اكثر، واللي خصاتو شي حاجة في جميع المدن يتصل بينا او لا يصيفط لينا في الواتساب، يصيفطوا ليه اي حاجة حتى عنده. راه كنشكركم بزاف وتبارك الله عليكم، وراكم في القلب، وديما امركوك.